يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. أدك لان المرء في طول محياه وأحسن ما يلقاه من أجل أخراه يا ما دعا رب السماوات مولاه طيب الأسماء يا من هو الله ومن لا يسمى ذلك الاسم إلا هو. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. هنيئا لذي دين قويم على الدنا قام جوف الليل خوفا ومانا بذكر الله لله مولنا يا حسنة الأوصاف يا حسنة ويا محسنا نعم الأنام بحسناه. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. بأسمائه تجرى العيون من الأمان ويا القلب الصديق من الظما ويا الشمس المنيرة في السماء وتمتد أقوام بأسماء كلما تمرر منه تمتد أفواه. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. محبته تولي القلوب مهابة يا يوم المعاد مثابة جنة منا كآبة وتلناه القلوب صبابة فلا زالت تحن وتلناه. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا. سبحوا الأملاك في برزخ السماء وتذكروا ذكرا مجيدا معظما وتدعوا بها تفرد منعما ويا خالق الكرسي والعرش والسماء وخالق ما تحت الجميع وأعلاه. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا. يا من على العرش الكريم قد استوى ما نوى يحقق ما نوى علم ما في الضمير وما حوى رازق من في البر والبحر والهوى وما أحد يرزق فيهن إلا يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. كست يا من يمم الخلق جاهه سامعا من كل داء دعاءه يا مرشدا على الطريق سواءه يا رب كل الخلق بل يا إله ومن عم كل العالمين يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. أردت يا من يعلم السر غيبه يرفع الناس درجة فذنبه ومن يستر العاصي وإن ساء عيبه وما كان من ربي فإنك ربه وما كان من مولى فإنك مولاه. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. شؤون العين تجري إلى المقام وأنا تانا من حريقا رققا وأرسلت ماء المزن في الأرض مغدقا عليت يا ذا الملك والعز والبقاء فما لك انداد ولا لك. يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله. يا من يربي الطفل منا بلطفه ويفضل بالإنعام
الكرام جودا بعرفه ويفرج ضيق الكرب سرا بكشفه ومن لا يحيط الواصفون بوصفه ومن ذا الذي بالفهم يدرك معناه يا الله يا لطيف ربي فرج علينا تحيروا الألباب عد صفاته وأعياهم تعداد أسرباته يمن على من شاء من نفخاته تقاصرت الأفهام عن كل ذاته فلا كيف هو تدري العقول ولا ما هو يا الله يا لطيف ربي فرج علينا وحيد فريد للخلائق قد بدا وأوعدهم يوم القيامة مشهدا وأنزل فرقانا على خير من هدى قديم أخير ما له قط مبتدا ولا منتهى تفنى الدهور وبقاه يا الله يا لطيف ربي فرج علينا رفيع مني ليس نشهد ضده علي كبير ليس نعلم حده مفاتيح علم الغيب يا صاحي عنده ولا قبله حي ولا حي بعده ولا مثله حي يدوم كما حياه يا الله يا لطيف ربي فرج علينا شهيد على ما العبد في الكون عامل إذا العبد مشغول بدنياه غافل به يدرك الإنسان ما هو آمل فكل إله غيره فهو باطل وإن قال بعض الناس ذاك وسماه الله يا لطيف ربي فرج علينا عزيز عن الفعل الدني منزه معين على الأمر العسير موجه حسيب رقيب رازق المرء حبه فحاشاه مما قال فيه مشبه وحاشاه من إفك المعطل حاشاه يا الله يا لطيف ربي فرج علينا عظيم جليل قادر ما جله هو العدل في الأحكام يظهر عدله تنزه عن ذي شركة أن يمله وعن ولد سن وعن والد له وعن ذكر ينزى إليه وأنشاه يا الله يا لطيف ربي فرج علينا قوي يقين المرء من عثراته واصلح ما يجنيه من نفواته ويحمل ما يخشاه من تبعاته فسبحانه في ذاته وصفاته ويكفيك في تنزيه قل هو الله يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله لقد فاز من أمسى منيبا وطائعا حزينا وفي عفو المؤمن طامعا وبات كئيبا باكي العين ضارعا ولله أسماء حسان إذا ما دعا إليه بها داع أجاب ولباه يا الله يا لطيف ربي فرج علينا يا الله يا لطيف يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا الله يا الله هي العروة الوثقى تنيل ولاية لذي رغبة فيها وطول حماية بها كماد الرحمن قوما هداية مباركة من يسأل الله حاجة بها
فليثق أن يستجاب لدعواه يا الله يا لطيف يا الله يا الله أخا العلم خذها للمخافة عدة وحول عليها يوم البعث كعمدة وأحسن بها ظنا إذا رمت رفعة وقد عددت 99 لفظة وقد عددت وقد وعد المؤسي لهن بحسناه يا الله يا لطيف يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا الله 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 يا الله يا لطيف يا الله يا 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 الله يا الله يا لطيف يا الله الله يا الله يا لطيف يا الله دعوناك للخيرات يا رب عاجلا فيسر للعسر الأمر منك تسهلا فما خاب من أضحى لنيلك آملا إليك توسلنا بك الله أولا وأول ما يبدأ به العبد مولاه يا الله يا لطيف يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا الله الله يا لطيف الله يا الله يا لطيف يا الله يا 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 الله يا الله يا مجيب يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا الله يا الله يا الله يا سلام يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا الله يا الله الله يا لطيف يا الله يا الله يا الله يا لطيف يا الله يا الله يا لطيف يا الله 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 يا الله يا لطيف يا الله يا الله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Inshallah nafikiri kwa yale ambayo tumeyatolea muongozo kwamba marehemu Sheikh Hussein Muhammad Msopa au Sharif Majini alikuwa ni mtu wa dua. Kwa hivyo leo shughuli hii ya dua yake imetawaliwa na watu wa dua. Ilifunguliwa na Sheikh Mustafa, akaja Sheikh Adam, akaja Sheikh Ahmashi Al-Matas, akaja ndugu yetu Sayyidina Hudhud, akaja Sharifu Sabasibul Kubra, na mimi nikatawasal kidogo kuwatia nguvu katika jambo hili, lakini akafunga Sayyidi Jailani Abdul Qadir Mkagile ambaye amemaliza kimwamba kabisa kuonyesha kwamba huyo aliyekuwa anaombewa hapa ni mtu wa dua. Zile hisia zote za kidua, karama zote za dua zimefungwa namna hii. Na kwa kuwa wazee wetu na walezi wetu wameshafika na ndio muda tuliokubaliana tufanye takhtimul Qur'an, basi sasa tutampelekea shekhe wetu, mlezi wetu, Sheikh Matimbwa. Yeye atatutilia Fatiha na atatuongoza kwa takhtimul Qur'an. Tasoma Ikhlas 11 au kama atakavyoona yeye, na kwa kuwa yuko na Sheikh Muhammad Luambo hapo, basi kama atataka utumwa wote atakaotaka kututuma watoto wake atampa Sheikh Muhammad, atamalizia hapo, tutakuwa kazi tumemaliza. Mpe Sheikh Matimbwa atie Fatiha na tuongoze kwa kheri. أنية المطلوب وقاضى الحاجة وإلى حضر المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. إياك نعبد وإياك اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أحد والله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. أيدنا اللهم منك يا ربي. أيدنا اللهم منك يا ربي. أيدنا اللهم منك يا ربي. في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختمة القرآن العظيم بالله والتوفيق والإسماء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعلموا أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. يا إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا
رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا وزد وشرف وكرم عظم وجد ورضي الله عنهم والناس صحابة رسول الله. Washemeji, wewe kila siku unachelewa, hebu malizia pande wasilisha inshallah, japokuwa nimepewa na mimi. Wewe mwenyenyangara katabu mpeleke shemeji mkwe wangu. Malize dua. Hiyo kazi ya Rambo hiyo. Hiyo Rambo. Mimi nitafunga mwisho shemeji. حسين بن محمد اللهم اغفر له حسين بن محمد اللهم اغفر حسين بن محمد حسين بن محمد مصمبا اللهم اغفر اللهم اغفر واسكنه فيه اللهم اغفر له وارزقنا اللهم اغفر له ورحمه اللهم اغفر واسكنه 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 اللهم اغفر له اللهم اغفر واسكنه فيه اللهم اغفر واسكنه فيه اللهم اغفر واسكنه فيه اللهم اغفر واسكنه فيه اللهم اغفر واسكنه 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 في الجنة اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر لها ورحمها اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر واسكنه في الجنة اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر واسكنه في الجنة اللهم اغفر واسكنه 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 في الجنة اللهم اغفر واسكنه في اللهم اغفر لها ورحمها اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر واسكنه في اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر لها اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر واسكنه في اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر له اللهم اغفر واسكنه في اللهم اغفر له ورحمه اللهم اغفر اللهم اغفر له ورحمه اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر واسكنه اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر في الجنة اللهم اغفر اللهم اغفر في اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اغفر اللهم اسكننا فيه اللهم اسكننا فيه شريف محمد سعيد البيضي اللهم اسكننا فيه شريف سعيدي اللهم اسكننا فيه شيخ شعبان مجيز مراندا اللهم اسكننا في الجنة أستاذ ماني بيترو اللهم اسكننا شيخ سيد مريريكو اللهم اسكننا فيه شيخ محمد مكاجيله اللهم اسكننا في الجنة محمد مبوانا محمد اللهم اسكننا في الجنة حامم بوزة اللهم اغفر له ورحمه في الجنة اللهم اغفر اسكنه في الجنة اللهم اغفر اسكنه اللهم اغفر اسكنه في اللهم اغفر اسكنه اللهم اغفر له وارزقنا يا يوسيا من ساو
اللهم فاسكن اللهم فاسكن اللهم فاسكن اللهم فاسكن اللهم فاسكن اللهم فاسكن جابر حيدر جابر اللهم فاسكن اللهم فاسكن عباس تشارلز اللهم فله ولا مسكن محمد عبد الرحمن اللهم فاسكن اللهم فاسكن اللهم فله مسكن اللهم فاسكن اللهم اغفر لهم ورحمهم واسكنهم في الجنة وإن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز سيئاتهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Piga Fatiha mkwe amalize dua. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لهم وارحمه وسكانة في الجنة. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض إنك على كل شيء قدير. اللهم يا حق يا حق يا مقسط يا الديان تباركت اسمك والإحسان بها قرأنا بابك المسوم إنا دوناك استجيب آمين إنا دوناك استجيب آمين. والمشركون قد بغوا علينا إذا أراد فتنة أبينا ولقد تدع جمهم علينا تبقى الحديث التي روينا فردوه اللهم خاسرين إنا دوناك استجيب آمين. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغائبون واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفرحون واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Leo katika mtu wa dua mwenzao baada ya kuwa ameondoka inshallah. Kwa hivyo pamoja na yote nyie wasomaji wa dua tutakuwa na ulezi wa kituo hiki cha Sharifu Majini kuhakikisha kinasonga mbele. Yaani tutaweka utaratibu uliokuwa mzuri, ule uradi wake mwenyewe alikuwa anapanga. Kama alikuwa na dua kubwa Jumamosi, Jumapili, haitakiwi kusimama, mambo yaendelee kama kamba yeye mwenyewe bado yupo, kwa sababu sisi tuna vituo vyetu huko. Katika vituo vyetu unavunja ratiba, unakuja huku unashika kidogo, jambo linakwenda, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha hilo. Sharifu Islam, njoo usome dua, katoka Mlandizi yule kwa jambo hili inshallah. Al-Fatiha. إلهي إلهي يا إلهي يا ذا العلا بأسمائك الحسنى سلمنا من البلاء. إلهي إلهي يا إلهي يا ذا العلا بأسمائك الحسنى سلمنا من البلاء. إلهي إلهي يا إلهي يا ذا العلا بأسمائك الحسنى سلمنا من البلاء. إلهي إلهي يا إلهي يا ذا العلا بأسمائك الحسنى سلمنا من الله. إلهي فارحم حسيني وإخواتي وفي هذه الأسماء يدعو مرتلا. إلهي إلهي يا إلهي يا ذا العلا بأسمائك الحسنى سلمنا من البلاء. أنا القادري الحسني عبد للقادر دعيت بمحيي الدين في دوحة العلا. إلهي إلهي يا إلهي يا ذا العلا بأسمائك الحسنى سلمنا
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد المرسلين. اللهم اغفر له ورحمه وسكنه في الجنة. اللهم اغفر له ورحمه وسكنه في الجنة. اللهم اغفر له ورحمه وسكنه في الجنة. صلى الله على سيدنا محمد. Haya, inshallah tumemaliza shughuli. Kwa kawaida yetu sisi wahadhiri tunapokusanyika kama hivi huwa tuna mpango ule wa 9 huwa tunautekeleza. 9 unaijua mzee, umekuja na kutubi, tulia. Sasa kwanza nataka tumaarifishe mwanetu Abdul Majid. Simama. Huyu bwana mkubwa ni katika watoto wa marehemu wa kiume. Huyu hapa Abdul Majid bin Husaini Muhammad Msopa. Yuko form 4 huyu. Katika jumla ambayo ya mambo anayotakiwa kupewa ni kazi yetu ya da'wa. Aba Yusuf na Sheikh Sabasib Matas Hudhud, huyu anatakiwa apewe mambo yetu inshallah mpaka akifikia form 6 huko awe dai wa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kumpata Msopa Junior Kashekh. Kwa kusema hivi manake tuwe karibu naye, tuanze kumpa material, na wengine mnakabuli hapa, tamkija mkamuombea, basi inshallah Mungu akipewa aya moja imehifadhika mambo yanakwenda. Sheikh Salum Maulana, unanielewa? Hilo la kwanza. La pili, nataka tutoe sadaka kwa ajili ya ndugu yetu huyu. Mwenye chochote mweka fedha, hebu fungua wewe chochote unacho. Sheikh Sabasibu, Aba Yusuf, kila mmoja jamani, hatutajani majina. Sharifu Islam, takbir. Unaona Mwarabu huyu kaanza na nyekundu. Raha. Kile kisahani kiko wapi? Takbir. Wapenzi wa ndugu yetu huyu, tunaomba fedha kwa ajili ya mwanae hapa na familia. Wekeni fedha hapa. Hii ni ada. Tarkul ada adawa. Wekeni fedha hata kama ni ndogo, lete. Masharifu. Chukua kwa brother pale Sheikh Isa bin Joni wa Ruvanda, tahta shajara. Ilikuwa pasua na usang kwa saringe. na nasikia mafuta yapo hapo nje. Mafuta ya ibli. Kwa hivyo inshallah nafikiri Rubega sija kuona. Njia ipo, hebu pita wewe Rubega, umeishi vizuri sana na marehemu. Njoo mdogo wangu. Alladhina, ambao kwamba mtoto wa Sheikh Mbonde, jiandae. Basi inshallah baada ya kulisema hili, na taraji kile mlichokadiriwa na Mungu ndicho mmekitoa, na yule ambaye hajatoa basi inshallah milango iko wazi. Toa huu mzigo Sheikh Siddiqi. Mwingine unakuja Haya. Idrisa Rubega, wewe ulipata ajali moja mbaya sana. Nilipata, tulipata mimi. Tulipata wote? Kweli. Halafu uliniangusha wewe na pikipiki yako. Akaa huko kinarani ili upate mengi. Baada ya haya inshallah tunawashukuru nyote.